دخلت في هاد الزناقي ديال الودايه، ما عرفتش فين غادي يخرجوني والله ما عرفتش. غادي وصافي. نتوما شوفوا معايا الزناقي. مسدودة. الزناقي كلهم كيتشابهوا، البيبان كلهم كيتشابهوا. بحال خرجت من الرباط، كنهضر بشوية حيت الناس ساكنين هنا. كنحس براسي بحال خرجت من الرباط مشيت لشي بلاصة اخرى ماشي في الرباط. كنتمشى كنقول كل مرة كنقول هذه هي الطريق، كنلقى راسي في زنقه اخرى ماشي هي. هانتوما ها هي مسدودة عاوتاني، رجع بحالك رجع. رجع. الزناقي كلشي كيتشابهو. كلشي مضيق، بيبان بحال بحال، كلشي بحال بحال. ولكن كنحس بلي كاينه شي مفاجاة، يا اما نخرج في شي بلاصة، نخرج في البحر ولا. نخليكم معايا غنشوفو فين غنخرجو. كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، شوفوا هاد المغامرة فين غتوصلنا. اصبروا معايا كنحس بشي حاجة، اصبروا معايا كنحس بشي ديكور غادي نلقاوه ناضي، فهمتي؟ غنخرجوا فشي بلاصة ناضيه. زيدوا معايا، زيدوا معايا، زيدوا. كاين الاحساس باللي كاينه شي حاجة زوينة في الاخر. الاحساس كيقول لي غابقى غادي، غابقى عادي، في الاخر غادي تلقى شي حاجة زوينة. غابقى تالف هنايا، والله راني تالف هنا دابا. جاي شحال ديال الصحراء، شي زنقه في هذاك الشيء زوين، كلشي كيتشابه هنا. شي مسدودة. شي هي مسدودة. طال من هنا عاوتاني، شوفوا شنو كاين. غادي نبقى غادي حتى غادي نلقى شي حاجة زوينة، نلقى شي ديكور ناضي. ريحة الطياب، شنو ريحة الطياب، كاين الناس ساكنين هنا. شوفوا الزنقة واعرة. رجع بحال كلشي مضيق، كلشي مضيق وكلشي كيتشابه. ولكن غادي نبقى غادي حتى تلقى الطريق. دابا انا غادي وكل زنقه حتى كنقول صافي هي الطريق، تنلقى زنقه واحدة اخرى. يعني اللي ما عرفش الطريق هنا يتلف. والله ما زنقه اخرى. عرفتوا شنو كنشم؟ كنشم ريحة البحر، ريحة المواج. صافي قربت نوصل للبحر. انا غنبارطاجي لكم احسن ديكور غادي تشوفوه. والله الا كنشم ريحة البحر. دوز من هنا ولا من هنا؟ شوف لا ماشي من هنا، ندخل من هنا. كنشم ريحة البحر، ريحة البحر كنشمها. بان ليا واقيلا هو هذا. واو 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 على ديكور. واو شوف شوف، صافي وصلنا للبحر. فين خرجنا؟ البرج. بولي على الديكور من هنا هذا. شوف شوف، قلت لكم راه نخرجوا فشي بلاصة واعرة. نجي لكم. فين خرجنا؟ شوف فين خرجنا ولا ما نشوفش؟ راه غنطلعوا على واحد المنظر اللي واعر ديالو بصح. خليكم معايا، خليكم تشوفوا احسن منظر غادي تشوفوا اللي هما واللي غادي نوريكم. شوفوا واحد الديكور، خرجنا في البحر ديال الرباط. وعلى ديكور، يا سلام يا سلام يا سلام. شفتوا لا ديكور من هنايا واعر ديالو بصح ناطي. هانتوما شوفوا شوفوا ديكور، حتى انا ماشي هاد الديكور هذا راه ماشي والو معلم. احسن ديكور في العالم واعر. غتشوف ليهم هانتوما الاجواء. هذا هو البحر ديال الرباط، هو أجواء رائعة جدا. البحر من هنايا كيبان بواحد الطريقة خيالية الصراحة، يستاهل الدور هادي. يستاهل التكرفيصه وهاد الدورة. والله الا ناض واحد البرودة تضرب. يا سلام يا سلام. المهم لا عجبكم الفيديو ديروا واحد like، abonner، وتبارطاجيو la vidéo، راه ناضي.